بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أقذف في قلبي رجائك واقطع رجائي عمن سواك حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم وما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه عملي ولم تنتهي إليه رغبتي ولم تبلغه مسألتي ولم يجري على لساني مما أعطيته أحدا من الأولين والآخرين من اليقين فخصني به يا رب العالمين.